يا الله. يا مرحبا. تناوشني الرغيف من ورا التنور، تناوشني الرغيف يا رغيف الحلوة يكفيني ساعة. مسلسلات نانسي عجرم، يسولفون على نانسي عجرم. عافية جابر، عافية خوش ساق القاع. السلام عليكم. هلا خيي. شلونكم؟ شلون اخوي؟ اخ يا ابوي. قواك الله، عساك ما تعبت اخوي. اخوي طاحت فاتحتهم ذول الجماعة خطيه. راحت هي. شلون فاتحتهم اخوي؟ فدوه ما جبت لنا بناتي ستلايت مثل بنات العرب. ستلايت شو تسوي بي حتى تظل نايمة للظهر؟ لا، نسوان يسولفن على نانسي عجرم وهيفا وهبي. نانسي عجرم وجهك ازرق اتبان نانسي عجرم بس تسولف. امشي روح على المطبخ روح. يلا قوم. اقول لك جابر، اخوي اليوم شفت لي شغله كلش ما عجبتني. شنو يا اخوي؟ والله انا شاك بناهي يمكن يحب له وحده من البنات. انا خمنات والله لا اذبح واصلخ. على كيفك، ادري بيك فارغ، نحلها ليش؟ بالستر، نحلها بالستر. انا عندي طريقه، ادري بيك فارغ افرغ مني. ايش رايك نقلهن هذا ابن عذافه مات ونشوف بتصير عندها ردة فعل؟ هي هاي. ها والله. يلا قومنا. قوم يا اخوي. دي شفت له حلقة مال نارمين وكاشوفي تموت تخبل. قواهن الله. هلا هلا خلصنا دي. الخبز. هلا دي، خلصنا دي. قواهن الله، مو خوش خبر عندي. ها شنو؟ والله هذا اخونا يمكن ابن عذافه جاي تطلقه وميت. لا عمت عيني يا اخوي. اي والله. يلا اخذ الخبز كان وروح. يلا اخذ الخبز كان اخذ. يلا. اقول لك ذن نفس ردة الفعل. ما نجحت هاي الخطة. نسوي الخطة الثانية. عندي خطه ثانية. شنو هي؟ مال الرحه، هاي النسوان تكيف بهاي السالفة وتظل تدردش لوحدها. خلينا نسوي خطه الرحه. عافية. يلا مشينا. قل لي من جاب لنا الراحة؟ ها قواهن الله. هلا هلا دي. هذن الشعيرات كل وحده تطحن نصهن حتى تشوف يا الطحينه زين. خوش. خوش؟ يلا في مال الله. يلا يلا يلا. مرودي بز العين يحرمني النوم، قالوا له والفت مات ومشل بالعلوم. 12 ساعة الليل الليل يا ناه واثنين بجفاك والبسكوت وتسولف العين. ما تقعد من النوم كافي مليان.